ما كفايه بقى لعبه البتاع الزرقاء اللي انت ماسكاها لي دي. انا هحسدكوا على ايه؟ ده انتوا اغلى جهاز عندكم الخلاط. ايه اللي جرالك؟ انت بعد ما اتجوزتي الاخ ده بقيتي خايفه ان كل واحد ياخد منك حته. انا مش قلت لك ما تعلي الصدق؟ ما تهدى بقى عن ابو تربيتك يا عيني. مالك؟ مالك؟ سيب الولد. مش تربي ابنك بدل ما بتربي في حضنك. قومي يا بس. ايه يا حاحة؟ مش كده، اهدى شوية. ما توحدوا الله يا جماعة، هو احنا اتحسدنا ولا ايه؟ اسمعوا بقى، انا قلت لكم اللي عندي، عايزين تقفوا جنبي كان بها، مش عايزين انتوا احرار. اوعى من وشي. يا حاحة، يا حاحة استنى بس، مش هتتغدى معانا؟ أهلاً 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 أهلاً. إيه ده؟ إيه النور ده؟ أهلاً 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 أهلاً. إزيك؟ ما شاء الله، بقيتي فين ما كنت وبقيتي ال على أه؟ يا لا لا أنت ليه ما قهوة ولا إيه؟ أنت تعرفني؟ لا خالص. ولا أنا أعرفك. يا نهار عليك. أنا عايزة أكلم الصومار. كمان يعني لا نعرف بعض وعاوزة أكلم الصومار. طب أعمل إيه أنا؟ صومار إيه بس؟ في حد يكلم الصومار في عز الحر والدنيا ساقعه برد موت كده؟ حرام. بيتكلموا فين؟ انت عارفه انت اللي عاوزه تتكلمي بالنادل في المغاره بتاعته تورا بورا مورا كفنطوره دي؟ والله كلاسه صومال. ايه ده؟ انا عايزه اكلم اختي في الصومال في مقداش. وادي النمر انسى. طب ما تقولي كده من الصبح. انا بصراحه انا قاعد هنا بقالي عمر ما حد طلب مني الصومال دي. هي الصومال دي ليها مفتاح ولا ترباس؟ وحان الترباس ده يزرجن بقى ويبقى عايز ناس. هي اختك ايه اللي وداها الصومال؟ جالا عريس صومالي هيسطرها، نقول له لا ونسيبها تعنس؟ لا طبعا نسيبها تعنس. انا بصراحه لو جالي واحد صومالي والله كنت عنس. ما انت عارفه الصوماله والتعنيس بيبقوا. وبعدين؟ وبعدين؟ في ايه؟ اتفضل حضرتك في كابينه سته. كنيبه؟ لوك لوك لوك. لو مش عاجباك ادخلي خمسة مفيش مشكلة. يا حسين، هو مفتاح الصومال كام؟ الو، مين بيتكلم؟ ازيك يا تفاحة؟ أنا نعمة حبيبتي. إيه حبيبتي ازيك؟ عاملة إيه وازاي عيالك؟ الحمد لله يا حبيبتي، كلهم بيسلموا عليكي. لو كان دلوقتي؟ هيبقوا تسعة يا أختي. حمي نفسك شوية يا نعمة. يا أختي قولي خليهم 10 11 12 إن شاء الله. عايزين يجوزوني بالعافيه يا نعم. يجوزوكي مين يا تفاحه؟ معلم زوني بتاع الكشر. بتاع الجزم؟ ما هو كان على ايام الجزمجي، دلوقتي بقى بتاع الكشر. انا عايزاكي تكلمي حاحه، قولي لنا انا مش هتجوز الراجل ده. حاضر يا حبيبتي هكلمهولك.